جبتي واحد في البوزه معلم. لا الله يرضي عليك الله يرضي عليك ما تعاوني ما نعاون ما تعاون الله يرضي عليك ما تعاونونيش بديتو بوحدي غنكملو بوحدي الله يرضي عليكم يبقاو فاهمين الله يرضي عليكم صافي الله يرضي عليك شكرا خاطرك واحد معاك الباب حنايا خدامين بدا يجي بنادم يقول لك حنايا اللي صيبنا لك لا خويا انا اللي صيبته. وي صباح الخير عليكم وليدات نهار جديد نهار توب نهار بوغوس نتمنى انكم غاديين بخير وعلى خير مع هذا لو كونفينمون ان شاء الله. اليوم غادي نبداو واحد لو فلوق جديد باسكو شحال هادي ما درنا فلوق في هاد لاشين. هو لو فلوق فيه واحد لو تشالنج هو اننا غنصيبو ان بوزل تاع 1000 بياسه. ملي كنا صغار كنا كنصيبو دي بوزل ديال 30 40 100 بياسه كنفرحوا 1000 بياسه الوليدات 1000 بياسه. داكشي علاش غادي نحتاجو وليدات الحضور ديالكم نحتاج المساعده ديالكم غنتيستيو لا باسيونس ديالنا سورتو صبروا نعقلوا على اي بياسه فين تحطها دونك لا ميموار حتى هي اي سورتو لانتيليجونس tu vois l'intelligence tu vois l'intelligence سميتو راه هاديك غادي نتيستيو. سي بارتي في الكونفينمون دابا انا راه فرحان عليك سيتي ما عرفناش كيفاش غنسالوه واش بعدا غادي نسالوه الله اعلم الوليدات راه هي اللحظه نقد الله شي صافي بارك عنا حنا وليدات عزيزنا لي تشالنج عزيز حطيت لكم كاميرا هنايا الفوق باش تشوفوا تو سكي فا سباسي ان شاء الله في الطابله. اوي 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 1000 بياس. اول ايطاب كنظن اللي خصنا نديرو لوجيكمون كاين بياسات مقلوبين بياسات عوجين بياسات خصنا نسرحوا كلشي نبينوا كلشي وديك الساعه غنحطوا بيان سور التصويره ديالنا باش نبداو انسبيرو واحد لو ديتاي مهم. نقولكم بان نورمالمون هاد لو جونغ دو بوز راه كيداروا اون جروب يديروا 2 3 بيرسون حتى 4 بيرسون. حنا الوليدات اون با بيزون بوكو دو بيرسون علاش باسكو حنا اوني ديجا 1 مليون الوليدات اوني ديجا 1 مليون علاش حنا نزيدو علينا الناس حنا كثروا معنا حنا الناس لا. عرفتي داك الوقت يا وليدات اللي كيجي كتبدا تقول اش داني ندير هاد البوز عرفتي داك الوقت مع الوقت كتكون فرحان واحد شويه كيجيك واحد الوقيته كتبدا تقول راه داك الوقت هو اللي دابا حاليا كيدور ليا في دماغي. دونك اي لحظه وليدات نقدروا نحبسوا هاد الفلوق تفكروا هاد القضيه اي لحظه نحبسوا هاد الفلوق. جينيرال ملي كيكون البوز بحال هكا فيه واحد الخط صافي غدا جاي في القناه جاي في القناه. ايوا قلنا طيحوا لنا حنا لي بوز هنا نقلبوا عليكم. قفطانك محلول يا لالا قفطانك محلول. عييت مورالمون دونك غادي نمشي نتريني فيزيكمون باش المورال يطلع ونرجع نخدموا المسائل ديالنا. فوالا جيو ترين معايا فيت في يلا 1 2 3. عرفتي درت 2 الي روتور بون بوندون انا كنتريني طاحت عليا واحد الفكره دونك غادي نشونجيو لا استراتيجي ان شاء الله ديال القضيه ديال البوزل. شنو قلت مع راسي قلت بان لي بور كاملين تاع هاد لو ديسان اللي عندنا هنايا يعني كنقول لي بور هما هاد القناه كاملين نورمالمون فيهم خط دونك دو مومون كو فيهم خط غادي يكونوا ساهلين يتروبيراو. دونك انا شنو بديت كندير الوليدات بديت كنروبيري هادو اللي اي حاجه فيها الخط باش شنو غنديروا حنا في لو ديسان غنبداو بهاد القناه هما الاولى. الوليدات اللي كيفكروا بزاف وي جي بري ما دوشت دوش ما تخافوش دوش عا باش درت لكم ديك اللعيبه ديال فهمتي بنادم كاين اللي كيفكر بزاف داك اللي كيفكر بزاف خاص تعطيه لانفورماسيون باش ما يبقاش فهمتي. يلا ليتس جو. احسن حاجه درت دابا بوغ لانستون هو انني كان عندي طوابل بزاف ستاجير كسا مبيرمي دو مورغانيزي و ميم طون وليدات لاحظت بان كل ما كنزيد شويه باغ ايتاب في البوز كل ما سا دون انفي انك تكمل فيه. في الاول كان كيتحاب ليا غير شويه غادي نصدع راسي معاه مي صراحه سا تانتيريس دو ميو زون ميو دونك سي اون بون شوز. هادي وليدات 11 ديال الليل الصاد وليدات ما الا البوز كيجي في الصاد بالله الصاد الي يلا. كاين واحد لي بوزل الوليدات فيهم جوج مسطحين هادو غادي يجيو في القنت يحمق ما
زعما زوين واعر كيحمق زعما يقد يهربوا لك شويه. لا وليداتي الا غادي مزيان بالله، الا غادي مزيان قصاره مع راسي بخير بلي البيريمتر هنايا في لي بوز اللي اختارينا ما كاملش، دونك غادي نجيو نقلبوا عاوتاني في هادو. لا تكون زلقات لينا شي وحده ما شفناهاش غادي تتبعوا معايا هنا. الا بانت لكم شي بوز لا الوليدات فيها خط واحد، خط دروا ماشي هكا ولا هكا ولا هكا. انا متاكد انني زقلت شي وحدين. شحال صعيبه الوليدات، خص تكونوا حالين عينيكم مزيان. كنتخيلكم دابا الوليدات نتوما حاضين معايا، نكون في الكاميرا زقلت شي وحده كتقول هاي رايا وانا ما كنسمعكمش، فهمتي ما كنسمعكمش. رايا هزوا رايا. يا وليدات شتوها هوب فيها خط دغوا. اي الله بقينا تقشعنا. هاي يس هاي يا وليدات، هاي واحده اخرى. التصويره عندها التسمه كامله كتشابه، وما عرفتش كيفاش ندير الاولى من الثانيه من الثالثه، وهادو كاع كيتشابهوا فيهم شويه دي بتيت نيونس في الالوان. باش نوصل لهاد ليطاب خدات لي تقريبا 2.5 ساعات، دونك ما عرفتش شحال من نهار غياخد هادشي. نبقاو مع بابا تنساليو ان شاء الله، غير ابوندونيت تعرف. تصبحوا على خير، هادو مالي. وي صباح الخير عليكم. يا سلام على كازابلانكا، وتوحشنا نخرجوا بالبلوها مع هاد الكونفينمون. تسمحوا لي بزاف على واحد القضيه، علاش؟ حيت بديت في البوزل وما شعلتش الكاميرا. On a du 68 سنتيمتر على 48 سنتيمتر، 1000 بياسه الوليدات. مرحبا بكم في نهار جديد مع هاد لو بوز روينه اونكور عندي هنايا في البيت. في الاول بدينا بلعب الدراري الصغار، حبنا هادشي ديال لعب الدراري الصغار، من بعد ولينا في مشاكل، من بعد كتبدا تقول مع راسك ويلي هادشي ديال الدراري الصغار وما نكملوش. انا جو زعما الوليدات، والله يا وليداتي لا مونسيني بالله. وليدات تبعنا سور انستغرام، تبعنا سور انستغرام، سي تري امبورطون. تا اسو تما كنديروا بزاف د الحوايج جداد. يلا ليتس جو. سوايع وليدات باش نوصلوا لهاد الريزولتا. نجربوا نبداو بهاد لابارتي اغوش توتالور ان شاء الله مورا لونطرينمون. لابارتي هادي اغوش هي اللي جربت ندير، علاش بانوا لي لي كولور تقريبا دغيا كنقشعوهم هنايا وجبتهم كاملين لهنا، غيبقى لينا غير نرتبوهم ان شاء الله كيما درت تقريبا في هاد القنيته، كيما غنجرب ان شاء الله ندير تما. وهادي غنخليوها هي الاخرى حيت صعيبه بزاف، فيها لي كولور كاع تقريبا كيتشابه. نكونوا بعقلنا طرونكيل جالسين حتى كنبداو نديروا الالعاب البهلوانيه. هي هادي، يلا ليتس جو. باش تعرفها فريمون صحيحه غير كتحطها من الفوق كتجلس هي بوحدها طرن، ما كتفورسيهاش. الا فوق حسيت براسك كتفورسي صافي سي با لو بون اندرو. غنولي خبير انا في بوزل في راسكم. ندير ان شاء الله اورغانيزاسيون، ندير اسوسياسيون ديال الناس اللي تعذبوا في حياتهم في لي بوزل. ندير اسوسياسيون، دي فكره طيبه، تكون فكره طيبه من دوك الافكار المهمين اللي كيجيونا ديرون هاد الكونفينمون. تيجيو عندك الناس لاسوسياسيون، انا تعذبت، انا عمقني واحد البوزل حمقني، عطيوني حقي، انا خديت واحد البوز شريتو في التسعينات وعمقني هذاك البوز حمقني عطيوني حقي عليا، ما كانش عليا نشريه ولكن حمقني. انا بغيت حقي في هاد لاسوسياسيون وشكرا سي ايزو. ونديرو لي كونفيرونس ديال البوز ويجيو الناس نهضروا على الناس وناكلو ونشربو، تعرفوا على حقوق ديال الناس اللي سطاهم لي بوز. زين هاد الفكره هادي طاحت عليا دابا. انا دي فوا كيطيحوا لي افكار، كيطيحوا لي بزاف على هادو، انا دي فوا كنسى فهمتي. واش كيف قيدوا وليدات، بغيتو افكار قيدوا، جو عندي كاين اللي كيقول اون كونتيني، كاين اللي كيقول اون كونتيني. حنايا اون فا كونتينيي، يلا اون كونتينيي الوليدات، اون ابوندون غيان. الا كنت انا واعر بزاف والله، حتى الا كنت واعر هادي غادي تخشى هنايا. الا كنت فريمون واعر لا والو ما والو، لا ما تخشاش. هاد البوزل كاع اللي لقيتو هاد واحد الالباتروس باين، هذا بلاصه باين، هاو صن قاعد الالباتروس تاهو. احبك مش انا ايله يا
يا مجنون يا مجنون مش انا ليلى. ملي كنوحل شويه هنايا صافي دير كاينه شي لعيبه ناقصه، وكنوض نقلب عاوتاني واش كاين شي بارتي نسيناها ما خديناهاش اللي تسهل علينا المأموريه. الحمد لله. التكرعات سي بيان باسكو كل ما خويتي الغاز من الكور ديالك كل ما غتفكر بالزربه. تخوي الغاز ديال الكور، تخوي الغاز. هادي جوج ديال الصباح وافونسيت فهاد لا بتيت بارتي اللي كياخذ الوقت بزاف، هو انك تقشع دوك البياس في هاد البلاصه وتجيبهم هنا. وانكور اللي كياخذ الوقت انكور بلوس سي واش تعرف بياسه واش هكا ولا هكا. مازال هذاك ملي درنا البيريمتر بالزربه عارفه كتجي فهمتي، هذاك السطحي كيجي هكا. هنا تقد تجي هكا حتى لاخر دقيقه الوليدات زعما ما نقدوش حنا على بوزل 1000 بياس. وي صعيبه بزاف ولكن شنو توش عليها حنا. غتبقاو معايا دابا وليدات تلقى اومون جوج بياسات. عرفتو دابا هادي معرفتش لا هكا ولا هكا ولا كيفاش ندير ليها انا، كيفاش نعرف. هاي سطينا هادشي برافو زعما الناس اللي دايرين هاد لي بوز. والله برافو التصفيقات زعما من قلب الخالص. صعيب والله صعيب. الا لاحظتوا وليدات بدل الكرسي حيت نازل كثر من الدار كيبقى بلوس دغوا ماشي بحال هذاك طالع كتحنا بلوس. المهم كتعرفوا عندي دي فوا دي بروبليم في الدار الوليدات خاصني نكون ديما جالس. بياسه هنا ما لقيتهاش والله الا بياسه واحده بياسه والله ما لقيتو والو. اللي كتبان ليك ما تجيش خصنا واحد اللعيبه د الغاز الله. اليوم بركه عندنا من اليوم بركه لا بركه غدا نكملو هادشي. ما عرفناش واش نقولوا صباح الخير ولا صباحات لله. واخا هكاك اليوم ما فقت مزيان. عرفتي علاش وليدات؟ البارح عييت قلت ناري ما نكملش هاد البوز، بديت كنتبرزت في دماغي حليت لي ميساج ديال الوليدات لقيت بزاف د الوليدات كانوا يجربوا يديروا بحال هاد لي بوز اونكور قل ديال 500 بياس وكلشي كيقول لي واه ما كملتوش، ها هو باقي تقريبا واحد شهر ونص هو غير محطوط ما جربتش نكملو كاع، راه غيحمقك راه غيستيك الله. قلت بعدا الحمد لله لاسوسياسيون اللي نديرو ماشي على والو. very satisfying يعني لا عن الحمامة لا هوبلا يوبلا. واش هو هاد الكرسي حتى هو راه قديتو هاد لو بون حيت ساهل تا هو دغيا قشعتو مي مازال ما كملتيه. مازال واحد الحمامة من الفوق اللي كتبان لكم خصنا نقشعوها حتى هي. الشبابية الله يعز البوزل 1000 بياس يا الشبابية. يا الشبابية الله يعز الوليدات الكونفينمون يا الشبابية. كيما كتشوفوا افونسينا في هاد لابارتي مزيان. هذيك لابارتي غنخليوها هي الاخرى ان شاء الله حيت فيها السماء والسماء صعيبه يعني وكولور كلهم تقريبا بحال دونك بدينا كنعزلوا بلي كولور شونجينا لا استراتيجي اوني شو اوني اون فورم سا سباس تري بيان وليات مع هاد لو بوز. سي كوم سا كسا سباس. وي هاني غلبنا الكونفينمون تا الكونفينمون حنا نشدوه نديرو ليه باك سي الكونفينمون. علاش؟ حيت حنا عندنا بوز ديالنا بوز غادي نساليو فهمتي. يلا سير باش نوصلوا لهاد الريزولتا تقريبا اكثر من 10 سوايع ديال الخدمه ان بو بلوس كو 10 سوايع. عندي واحد لابارتي الوليدات هنا غادي نجيبوها هنا. هادي دابا بالضبط 25 دقيقه وانا جالس ما لقيت حتى بوز الواحد حتى اونشينمون ما لقيتو في هاد البلاصه. واش انا مطنق واش انا عيان واش انا زرق
بوان دانتيروغاسيون، علامات استفهام. كيجيك الوسواس مع البوز، وليدات اللي كيجي الوسواس بزاف ما يديرش بوز، كيبدا يشك في راسو، كيبدا لا ما يديرش بوز. بلوز امبورطون سي كو ما نابوندونيش، هذا بلوز امبورطون. على سلامتنا وليدات، لقينا هاد لونشينمون بعدا مزيان، سي بيان. علي طرفوني الدنيا. خصنا نجيبو ديك البارتي اللي يلاه صيبنا هنا، حيت على ما بان ليا غادي شي حاجه تلصق هنا. دونك هاد العمليه غادي تتم بالكاميرا ان شاء الله، غادي نتمو هاد العمليه بلا ما نرونو والو، غير بالعقل. يا شتي واش كدير عيسو، واش كدير؟ ما خربقنا شويه مي ماشي مشكل. لا بارتي كامله يلا ركبنا وليدات، خدات لنا تقريبا 45 مينوت. تكون هنا هادي الله الا لصقوا بالله. مانيفيك. فوالا يسو هذا الله يتهدى. ويلي واحد غيكون هنا بلاتي شفتو. علاش لي بوزل فيهم الغوز. بريسك فيني. غدا ان شاء الله باش نجربو نديرو لابارتي اللي صعيبه بزاف. الا لاحظتو كامله كتشابه تقريبا، زرق 6 سوايع في اليوم. وي انتي واحد في البوزا معلم. لا الله يرضى عليك ما تعاوني ما تعاونونيش. دابا بديتو بوحدي غنكملو بوحدي. الله يرضى عليكم، يبقاو فاهمين. الله يرضى عليكم صافي. الله يرضى عليكم، شكرا على خاطرك. معاك الباب. حنايا خدامين بدا يجيبنا يقول لك حنايا اللي صيبنا لك. لا خويا انا اللي صيبته. باقي تقريبا واحد 40 بياسه خصها تحط هنا وحلت، ما قديت كامله تقريبا نفس اللون. وانا خليت دوك الجوج اللي جاو قبيله يعاونوني. واحد شويه الدماغ ما كيبقاش يفونكسيوني، وحق ما كيعرفش واش الفورما هادي ولا هادي اي سورتو لي كولور. ملي كتبقى تشوف لي ميم كولور مابقاش تفرق في جيب الكولور. خلاص هذا جهدنا عليكم الوليدات، غدا نتوكلوا على الله نكملوا. قلت لكم غنمشي للناس ياك ونخلي هاد الحاله، ولكن مشيت جربت نعاس وما دانيش نعاس كان خصني نكمل هاد الليله. يا سلام على الباس. واخر بياسه ان شاء الله غادي نديروها مجموعين. يا بسم الله صلاة وسلام على رسول الله. إله فاينلي هضرت ستوري داكشي علاش ما دانيش النعاس، وقلت لكم غنمشي للنعاس وداكشي نخلي ديك الحاله. قلت لا يسو يلاه تو فينير فوالا. ما عنديش انا معاكي والله، ما عندي معاكي. ما كنت غنبدا نبوز فريمون من نيتي، كنت غنقصر به. قلت علاش لا نمشيو. ملي زدت شويه لقيت راسي زدت شويه بزاف. ملي تقصنا وسطريق وانا نبدا كنقول ابو شحال مره كنت غنقول وليدي صافي بارك عليا حيد والله الا اكثر من واحد 20 مره عمرني في حياتي طايح الفكره هذه وليدات كل ما عطيتوهاش ليا في هذا الكونفينمون. نو تري بيل اكسبيريونس صراحه، افونتور زوينه. فوالا عندنا ان بوز فلاشين ديالنا 2000 بياس اللي تصاوب او موان دو 5 جور 6 جور تقريبا. اخر ديتاي قبل ما نختموا هذا الفيديو، لا عقلتو درنا واحد لا فيديو وليدات بوندون هذا الكونفينمون باش نجمعوا فلوس الناس المحتاجين. فلوس تجمعوا غادي نهضروا عليهم تري بيانتو اونكور. بغيتكم تعطوني افكار كيفاش نقدو نفرقوا دوك الفلوس ولا نستعملوهم. عاونتوني بزاف باش نجمعوا دوك الفلوس.
بغيتكم تعاونوني في الطريقه ان شاء الله اللي غنستعملوهم. فوالا اميزين اكسبيرينس يعني تشو با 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 تشو بروشان بوز غادي يكون عرفتي شحال فيه بيس غنديرو ميت اب وغنديرو بي 25000 بيس ميت اب وما غنضربوش فيه كاملين غنخدم فيه بوحدي نتوما غير تفرجوا بوحدي خير ما بقى قد ما فات ان شاء الله. صبروا شويه السيات هما وليدات باسكو هادشي صعيب شويه للطريق خارج ما غنفوتو جميع. فوالا رمضان تا هو قرب نبداو نتسحروا ونصوم فيكو صافي يلا صافي تشوس. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.